بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء. طبعا اليوم معانا BMW E36 محرك 6 طولي. طبعا السيارة فيها مسفاير السلندر الرابع. طبعا ترتيبها بداية المحرك 1 2 3 4 5 6. الرابع ما يخدم. جربوا غيروا الكويل نفس المشكلة، غيروا البخاخ نفس المشكلة. فتو شفنا طبعا الكهرباء الواسطة للكويل ما فيه أي مشكلة. طبعا اللي هو COB كويل انه بلاج. طبعا هذا بيكون في موجب، هنا يكون في سالب. اللي في النص يكون الإشارة جاية من الكنترول المحرك، كمبيوتر المحرك 5 فولت اون اوف. لما تشوف حتى بلمبة الفحص تثبت على السالب وتشوفها تقدر ترمش معك اللمبة مع التدوير والله المحرك شغال. طبعا ما في أي مشكلة، حتى الكويل ما فيش أي مشكلة، حتى لما نرفعوه السيارة شغال نسمعوه فيه صوت، ما فيش أي مشكلة. والبخاخ كذلك سليم، والكهرباء اللي وصلته سليمة ما فيهاش أي مشكلة. تو نشوفوه طبعا مع بعض، لكن لاحظوا طبعا صوت تدوير توا نلاحظوا في شيء مهم جدا. طبعا احنا ما نستعجلوش، بنقيسوا الضغط ان شاء الله على السلندر رقم 4، لكن قبل ذلك نسمع الصوت مع بعض. في صوت واضح ان في واحد من السلندرات ما فيش ضغط، يعني الصوت المفروض يكون متتالي نفس الصوت المحرك، لكن صوت المحرك في احد السلندرات يعني فاقد الضغط تبعه. شوفوا طبعا دوروا المحرك ونسمع الصوت مع بعض. شوفوا كي مع بعض دوروا المحرك ونسمع الصوت. واضح هيك في احد السلندرات ما فيه ضغط. طبعا المحرك شغال، صوت عالي طبعا، لكن نسمع الكويل، صوت الكويل واضح. نسمع صوت واضح، صوت الكويل واضح، صوت الكويل كويس شغال ما فيه. فلو ان شاء الله نشوفوا الضغط على هذا ونتابع معكم، نقيسوا الضغط على السلندر الرابع ونتابع معكم. طبعا الحين حطينا على السلندر الرابع، نشوفوا ندوروا المحرك، شوفوا الضغط مع بعض. شوفوا طبعا ضغط كم، ضغط 30 PSI، ضغط قليل جدا. فأنا عندنا شنو؟ عندنا مشكلة داخلية في السلندر، فاقد الضغط. يا اما عندنا مشكلة في السلندر نفسه، ممكن في خرم ولا كذا، ممكن مشكلة في الشنابر، السلندر رينجز ولا الفاشي. ممكن عندنا مشكلة في الفالفز البلو في الانتيك والاكزوست. ممكن عندنا مشكلة في الهيد جاسكت، الكرنس يونت ستاتا، جوان وش السلندر، او حسب ما يسميه كل عنده تسمية الهيد جاسكت بالانجليزي طبعا. فانا عندنا اهم شيء عندنا مشكلة فقد الضغط، هذه اللي مسبب عندنا المسفاير في السلندر. فهنا لابد ينفك السلندر هيد ولا التستاتا والله وش السلندر، ضروري تنفك عندنا. وشوفوا المشكلة ايش هي.